ستكون هذه اللحظة تاريخية بالفعل، أول مرة امرأة تتولى رئاسة حكومة في تونس. هذا شرف لتونس وتكريم للمرأة التونسية. وفقك الله، امرأة تتولى رئاسة الحكومة ولن تكون عضوا فقط فيها.